شاريين ولا بايعين؟ لا شاريين ان شاء الله، هنبيع ان شاء الله. انت شاريها من السوق من هنا؟ يبيعوا يعني، شاريوه يبيعوا. اللي عنده منتج كذاب، اللي عنده منتج كذاب يا معلم. على كام دي يا معلم؟ والله ورا امها وبيعنا الموفر دي. طب دي بقى نفصلها بكام؟ اللي عمل فيها 18000 يا استاذ. 18000؟ 18000. عمرها قد ايه دي؟ 4 شهور. 4 شهور. رقم تليفونك؟ 010 010 9 9 9 9 4 5 4 5 3 9 4 3 9 4. ما شاء الله. انضف عدل رزق اللي ياخدها. طول كده يا معلم. اسحبها له انت كده يا معلم. اللي عنده منتج كذاب يا معلم. اللهم صل على النبي. تمام. الصلاة على النبي. محمد حسنين. ما شاء الله تبارك الله. 18000 جنيه يا جماعة، عمره 4 شهور. 4 حلبات. ورينا كده. 4 حلبات وفتحة زي ما انت عايزها. الصلاة على النبي عليك.